السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة مطبخ نوارة. نترجى من الله تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله غنحضر معكم cake roulé اللي كيجي رائع وزوين بكريمة اللي كتجي سهلة وخفيفة. دوزو نشوفوا الطريقة والمقادير. كنحتاجوا لهاد ال cake roulé 4 ديال البيضات، كاس ديال السنيده، واحد الخماره حمراء وال vanille، كاس ديال زيت المائده، 3 المعالق كبار ديال الكاكاو، راس معلقه ديال النكهة ديال القهوة، تقدروا ديروا اي نكهة بغيتو. هنايا عندي كاس ديال الطحين. كنجيب واحد ال bol وكنضيف فيه 4 ديال البيضات، كنخلطهم مزيان بالطراب الكهربائي، وكنبدا نضيف السنيده شوية بشوية حتى كيطلع ليا داك البيض وكيتبدل اللون ديالو، كيولي بيض. كنستمر كما كتلاحظوا في التحراك. كنضيف السنيده اللي بقات وكنضيف ال sachet ديال ال vanille، ومن بعد كنضيف الزيت حتى هي. صافي كنستمر هكا كنخلطهم مزيان. كناخذ الكاكاو. بالنسبة للكاكاو من الاحسن نغربلو واحد 2 مرات باش ما يبقاش لنا دوك الكويرات فيه. كنضيف الزيت شوية بشوية وكنضيف الدقيق وكنضيف ديك الخماره. كنفرش واحد الورق الغذائي على اللاطه اللي غنحط فيها العجين، وكنصبها فوق العجين ديالي فوق اللاطه وكندخلها للفرن حتى كطيب. بالنسبة للطياب ما طيبناش بزاف باش تجينا ساهله باش نروليو الكيك ديالنا. صافي كنخليها تقريبا واحد 15 دقيقة ونرجع معكم بعد ما طيبنا العجينة. من بعد ما طبنا ال cake roulé كما كتلاحظوا خديت واحد الكاس ديال القهوة سريعة الذوبان وبديت كنسقي به الكيك ديالي كما كتلاحظوا. ندوزو دابا باش نديرو الكريمة. وهنايا كندير الكريمة ديالي وكنرولي ال cake roulé كما كتلاحظوا. كندير واحد الكاناش من الفوق ديال ال cake roulé وكنزينو غير بال fourchette، وكندير حبات ديال الفرمباز. وهذه هي ال cake roulé ديالي كما كتلاحظوا كيجي الشكل ديالها رائع. كنقطعوها وكنقدموها بالصحة والراحة.